وقد تفرقت بطون معد من ولده نزار، فلم يكن لمعد ولد غيره، فكان لنزار 4 أولاد، تشعبت منهم 4 قبائل عظيمة، هي إياد وأنمار وربيعة ومضر، وهذان الأخيران هما اللذان كثرت بطونهما واتسعت أفخاذهما. فكان من ربيعة أسد بن ربيعة وعنزة وعبد القيس وابنا وائل بكر وتغلب وحنيفة وغيرها. وتشعبت قبائل مضر إلى شعبتين عظيمتين، قيس عيلان بن مضر وبطون إلياس بن مضر. فمن قيس عيلان بنو سليم وهوازن وبنو غطفان، ومن غطفان عبس وذبيان وأشجع وغني بن أعصر. ومن إلياس بن مضر تميم بن مرة وهذيل بن مدركة وبنو أسد بن خزيمة وبطون كنانة بن خزيمة. ومن كنانة قريش، وهم أولاد فهر بن مالك بن النضر بن كنانة. وانقسمت قريش إلى قبائل شتى، من أشهرها جمح وسهم وعدي ومخزوم وتيم وزهرة وبطون قصي بن كلاب، وهي عبد الدار بن قصي وأسد بن عبد العزة بن قصي وعبد مناف بن قصي. وكان من عبد مناف 4 فصائل: عبد شمس ونوفل والمطلب وهاشم. وبيت هاشم هو الذي اصطفى الله منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم. ولما تكاثر أولاد عدنان تفرقوا في أنحاء شتى من بلاد العرب، متتبعين مواقع القطر ومنابت العشب. فهاجرت عبد القيس وبطون من بكر بن وائل وبطون من تميم إلى البحرين فأقاموا بها. وخرجت بنو حنيفة بن صعب بن علي بن بكر إلى اليمامة، فنزلوا بحجر قصبة اليمامة. وأقامت سائر بكر بن وائل في طول الأرض من اليمامة إلى البحرين إلى سيف كاظمة إلى البحر، فأطراف سواد العراق فالأبلة فهيت. وأقامت تغلب بالجزيرة الفراتية، ومنها بطون كانت تساكن بكرة. وسكنت بنو تميم ببادية البصرة. وأقامت بنو سليم بالقرب من المدينة، من وادي القرى إلى خيبر، إلى شرقي المدينة إلى حد الجبلين، إلى ما ينتهي إلى الحرة. وسكنت ثقيف بالطائف، وهوازن في شرقي مكة بنواحي أوطاس، وهي على الجادة بين مكة والبصرة. وسكنت بنو أسد شرقي تيماء وغربي الكوفة، وبينهم وبين تيماء ديار بحتر من طي، وبينهم وبين الكوفة 5 ليال. وسكن الذبيان بالقرب من تيماء إلى حوران. وبقي بتهامة بطون كنانة، وأقام بمكة وضواحيها بطون قريش، وكانوا متفرقين لا تجمعهم جامعة، حتى نبغ فيهم قصي بن كلاب فجمعهم وكون لهم وحدة شرفتهم ورفعت من أقدارهم. الحكم والإمارة في العرب. كان حكام الجزيرة حين بزغت شمس الإسلام قسمين: قسم منهم ملوك متوجون ولكن كانوا في الحقيقة غير مستقلين، وقسم هم رؤساء القبائل والعشائر لهم ما للملوك من الحكم والامتياز، ومعظم هؤلاء كانوا على تمام الاستقلال، وربما كان لبعضهم تبعية لملك متوج. والملوك المتوجون هم ملوك اليمن وملوك آل غسان وملوك الحيرة، وما عدا ذلك من حكام الجزيرة فلم تكن لهم تيجان. الملك باليمن. من أقدم الشعوب التي عرفت باليمن من العرب العاربة هم قوم سبأ، ويبدأ ازدهار حضارتهم ونفوذ سلطانهم وبسط سيطرتهم ب11 قرنا قبل الميلاد.
ويمكن تقسيم أدوارهم حسب التقدير الآتي: في القرون التي خلت قبل سنة 650 قبل الميلاد كان ملوكهم يلقبون في هذا الزمان بمكرب سبأ، وكانت عاصمتهم بلدة صرواح التي توجد أنقاضها على مسافة يوم إلى الجانب الغربي من بلدة مأرب، وتعرف باسم خريبة. وفي زمنهم بدأ بناء السد الذي عرف بسد مأرب، والذي له شأن كبير في تاريخ اليمن. ويقال أن سبأ بلغوا من بسط سلطتهم أن اتخذوا المستعمرات في داخل بلاد العرب وخارجها منذ سنة 650 قبل الميلاد إلى سنة 115 قبل الميلاد. وفي هذا الزمن تركوا لقب مكرب وعرفوا بملوك سبأ، واتخذوا مأرب عاصمة لهم بدل صرواح، وتوجد أنقاضها على بعد 60 ميلا من صنعاء إلى جانبها الشرقي منذ سنة 115 قبل الميلاد إلى سنة 300 ميلادية. وفي هذا العهد غلبت قبيلة حمير على مملكة سبأ، واتخذت بلدة ريدان عاصمة لها بدل مأرب، ثم سميت بلدة ريدان باسم ظفار، وتوجد أنقاضها على جبل مدور بالقرب من يريم. وفي هذا العهد بدأ فيهم السقوط والانحطاط، فقد فشلت تجارتهم إلى حد كبير لبسط سيطرة الأنباط في شمال الحجاز أولا، ثم لغلبة الرومان على طرق التجارة البحرية ثانيا، بعد نفوذ سلطانهم على مصر وسوريا وشمالي الحجاز، ولتنافس القبائل فيما بينها ثالثا منذ سنة 300 ميلادية إلى أن دخل الإسلام في اليمن. وفي هذا العهد توالت عليهم الاضطرابات والحوادث، وتتابعت الانقلابات والحروب الأهلية التي جعلتهم عرضة للأجانب حتى قضت على استقلالهم. ففي هذا العهد دخل الرومان عدن، وبمعونتهم احتلت الأحباش اليمن لأول مرة سنة 340 ميلادية، مستغلين التنافس بين قبيلتي همدان وحمير، واستمر احتلالهم إلى سنة 378 ميلادية. ثم نالت اليمن استقلالها، ولكن بدأت تقع الثلمات في سد مأرب حتى وقع السيل العظيم الذي عرف بسيل العرم في سنة 450 أو 451 ميلادية، وكانت حادثة كبرى أدت إلى خراب العمران وتشتت الشعوب. وفي سنة 523 ميلادية قاد ذو نواس اليهودي حملة منكرة على المسيحيين من أهل نجران، وحاول صرفهم عن المسيحية قسرا، ولما أبوا خد لهم الأخدود وألقاهم في النيران، وهذا ما أشار إليه القرآن في سورة البروج. وكان من جزاء ذلك نقمة النصرانية الناشطة إلى الفتح والتوسع تحت قيادة أباطرة الرومان على بلاد العرب، فقد حرضوا الأحباش وهيئوا لهم الأسطول البحري، فنزل 70,000 جندي من الحبشة واحتلوا اليمن مرة ثانية بقيادة أرياط سنة 525 ميلادية. وظل أرياط حاكما من قبل ملك الحبشة حتى اغتاله أبرهة أحد قادة جيشه، وحكم بدله بعد أن استرضى ملك الحبشة. وأبرهة هذا هو الذي جند الجند لهدم الكعبة، وعرف هو وجنوده بأصحاب الفيل. وبعد وقعة الفيل استنجد اليمانيون بالفرس، وقاموا بمقاومة الحبشة حتى أجلوهم عن البلاد، ونالوا الاستقلال في سنة 575 ميلادية بقيادة معد يكرب نسيف ذي يزن الحميري، واتخذوه ملكا لهم. وكان معد يكرب أبقى معه جمعا من الحبشة يخدمونه ويمشون في ركابه، فاغتالوه ذات يوم، وبموته انقطع الملك عن بيت ذي يزن، وولى كسرى عاملا فارسيا على صنعاء، وجعل اليمن ولاية فارسية. فلم تزل الولاة من الفرس تتعاقب على اليمن حتى كان آخرهم باذان الذي اعتنق الإسلام سنة 638 ميلادية، وبإسلامه انتهى نفوذ فارس على اليمن.